Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui ou durant cette séance vidéo, غادي نشوفوا une suite ديال فين كنا وقفنا la séance précédente. كنا شفنا tout ce qui est politique monétaire, شنو هما les objectifs ديالها, شنو هما les instruments ديالها, que ça soit des instruments directs ou des instruments indirects. اليوم on va voir de manière détaillée عاوتاني la partie اللي هي غتكون en fait un mélange entre tout ce qui est empirique ou tout ce qui est théorique. يعني غادي نشوفوا هنا des explications des notions de cours, des rappels de cours, و en même temps غادي نخدموا على des exercices de cas pratiques. Normalement les exercices راهم اللي كاينين في la série des exercices, que ça soit la série des exercices numéro 1 ou la série des exercices numéro 2. المهم ما غاديش نشوفوا la série des exercices numéro 2 حتى نشوفوا le deuxième chapitre. Aujourd'hui on va se focaliser sur les deux premiers exercices de la première série اللي كيدويو على les opérations principales en tant qu'instrument indirect de la politique monétaire. يعني les instruments indirects de la politique monétaire غنمشيو les opérations principales. Les opérations principales ce sont des opérations qui permettent d'injecter ou de retirer les liquidités en circulation. يعني ملي كيكون لو سيكتور بانكير خاصو الفلوس لا بنك سنترال كتدخل وكتعطيه الفلوس. ملي كيكون عنده الفلوس موجوده لا بنك سنترال كتاخذ من عنده الفلوس. سي كلير. دونك غنشوفوا هذوك لي دو بروميي زيكزيرسيس وغادي نشوفوا علاش غادي نشوفوا هذوك لي دو بروميي زيكزيرسيس وغادي نكملوا بيان سور في هاد لا سيونس هادي غادي نشوفوا لو مارشي مونيتير. شنو هو لو مارشي مونيتير, شنو هما لي فونكسيون ديالو, شنو هما لي ديفيرونت انترفونور اللي كيكونوا فيه, وغنشوفوا لو مارشي انتر بانكير, شنو هو لو مارشي انتر بانكير ايتترا ايتترا. ما غادي تبقى لنا ان سول شوز باش نبوكليو باش نساليو لو بروميير شابيتر اللي هي لا بوليتيك مونيتير اللي هو لو مارشي دي بون دي زادجيكاسيون دي بون دو تريزور. هذا غادي نشوفوه في لا فيديو بروشين. يعني اليوم غادي نشوفوا نكملوا لي انسترومون انديريكت دو لا بوليتيك مونيتير, نشوفوا لي زيكزيرسيس اللي كيتعطاو فيهم وشنو هما لي ديفيرون كال اللي كاينين فيهم, نشوفوا لو مارشي لو مارشي مونيتير, نشوفوا فيه لو مارشي انتر بانكير. La séance prochaine, غادي نشوفوا le marché d'adjudication des bons de trésor وغادي نكوريجيو le reste ديال les exercices اللي بقى في la série numéro 1. C'est clair? Alors, باش نقدروا نبداو غنديروا un petit rappel. La politique monétaire, bien sûr, c'est l'action menée par l'autorité monétaire tout en agissant sur la masse monétaire en circulation afin de réaliser les objectifs, que ça soit les objectifs auparavant, les objectifs actuels. Donc aujourd'hui la politique monétaire, l'objectif d'ILA, c'est un objectif unique, la maîtrise de l'inflation à travers la stabilité des prix. يعني بغينا نميتريزيو l'inflation, ما تكونش une inflation, c'est-à-dire ما تكونش une augmentation au niveau général des prix à travers la stabilité des prix, يعني tout en contrôlant la masse monétaire. يعني باش كنقدروا نكونتروليو ولا نستابيليزيو لي بري à travers يعني un contrôle de la masse monétaire ولا la quantité de monnaie en circulation. Autrement, c'est injecter ou retirer les liquidités en circulation. كانت الفلوس ناقصه راه كيانجيكتيها لا بنك سنترال, كانت طالعه راه كانت موجوده راه كيحاول هو ياخذها لعنده باش ما تكونش ديما بور ميتريزي ديك لانفلاسيون. يعني ما يكونش اثمنها طالعين وما يكونوش عاوتاني هابطين. سي كلير. هاد لي انجيكتي و روتيري لي ليكيديتي اون سيركيلاسيون اوتوماتيكمون الا تذكرتوا راه كيديونا سكو لون ابي لي انسترومون انديريكت لا بوليتيك مونيتير, وبالضبط كنمشيو لي زوبيراسيون برينسيبال. لي زوبيراسيون برينسيبال خصكم تعرفوا بلي كاينين دو, كاين لي زافونس ا 7 جور و لي ريبريز ا 7 جور. اللي كيهمنا في لي زيكزيرسيس هما لي زافونس ا 7 جور. بيان سور هاد لي زوبيراسيون ولا لي زافونس ا 7 جور راه كيداروا باغ فوا دابيل دوفر. يعني اون بنك خاصينها الفلوس, كتمشي كتحط الدوسي, كتفتح بعدا لا بنك كدير واحد لابيل دوفر طلبات العروض, كدير طلبات العروض ولي بنك كيمشيو كيدفعوا كيسوميسيونيو لي دوسي ديالهم. يعني كيحطوا لي دوسي ديالهم. بيان سور هادشي راه كيدار فيرتويلمون, يعني كيدار في بار سيت انترنت, يعني داكشي بلي نورم ديالو ايتترا. الوغ في لو كا فين كيكونوا لي بنك خاصينهم فلوس, يعني كيديروا كيسوميسيونيو لي دوموند ديالهم سولون دي زابيل دوفر كديرهم لابا. هنا كيكونوا دو كا دو فيغور, دو سيتوياسيون بوسيبل. يعني يا اما في ديك لابيل دوفر ملي كيجي ديك لو جور ديال لابيل دوفر, راه في المغرب كيكون شاك ميركودي,
ميركودي كيكون ان ابيل دوفر على لي زافونس 7 شهور. يعني ملي كيوصل داك لو ميركودي سوا لا بنك باغ اكزومبل واحد لا بنك اكس، يعني يا اما غادي تاخد مثلا خاصينها 50 مليار سولون لابيل دوفر كنشوفوا لا بام بعدا شحال طرحه شحال غادا تعطي في هذاك لابيل دوفر. الا كانت غتعطي باغ اكزومبل 40 مليار، راه هنا كنطيحوا في اون بنك اللي هي انساتيسفيت. هنا غادي نشوفوا ليكزيرسيس نيميرو 2 ديال السيري نيميرو 1 غنكوريجيو بيان سور في هاد لا فيديو وغادي تفهموا مزيان. سوا باغ اكزومبل كاين عندنا اون بنك اللي طلبات مثلا 50 ولا بام حطات لنا 70، اوتوماتيكمون راه كنتكلموا على اون بنك ساتيسفيت. ولكن هادشي غيبان لنا بيان سور اترافير لو كالكول. هنا باش نقدروا نحسبوا كاينين دو ميثود دو كالكول. سوا كيقول لك كالكولي لي مونطون ادجوجي عقلو لا كيسيون توجور. هنا هاد ليكزيرسيس راه ديما كيكون لا كيسيون هي كالكولي لو مونطون ادجوجي ا شاك بنك، باسكو ما كتكونش عندنا اون سول بنك، راه كيكونوا بزاف ديال لي بنك. كالكولي لو مونطون ادجوجي يعني المبلغ اللي غادي تعطى ادجوجي غادي تعطى اون بنك باغ ولا كيقول لك او بروغاتا. هذه هي لا ميثود الاولى او بروغاتا، يعني داك لو مونطون كامله كيمشي او بروغاتا. شنو هي بروغاتا؟ كتجي من لو مو بروبورسيونيل، يعني كنشوفوا انت شحال طلبتي اون طونك بنك، شحال كيمثل من النسبه ديال هذيك ديال لو مونطون دوموندي بار هذيك لا بنك، شحال كيمثل من النسبه ديال المجموع ديال المبالغ اللي مطلوبه من جميع البنوك. يعني كانوا عندنا 3 بنك باغ اكزومبل كل وحده طلبات 20، يعني اوتوماتيكمون المجموع ديال المبالغ اللي مطلوبه هو 60. دونك اوتوماتيكمون النسبه شحال؟ باش نحسبوا النسبه كنديروا 20، يعني لو مونطون دوموندي بار هذيك لا بنك مقسوم على لونسومبل ديال ولا لا سوم ديال لي مونطون دوموندي اللي هو 60، يعني 20 على 60 يعني اوتوماتيكمون كتساوي 1 على 3 ان تيغ. سي كلير. وكنضربوه في لو مونطون ادجوجي بار لا بام، يعني هو لو مونطون اللي كيتعطى بار لا بام. يعني في هاد لو كا هذا ولا في هاد لا بروميير ميثود شنو كيساوي؟ لو مونطون ادجوجي لواحد لا بنك اكس، يعني لو مونطون اللي غادي نعطيو لواحد لا بنك اكس اللي هو اللي حنا كنقلبوا عليه اللي هو مجهول، شنو كيساوي؟ كيساوي لو مونطون دوموندي باغ هذيك لا بنك، يعني شحال طلبات هي اكزاكتومون، مقسومه على لا سوم ديال لي مونطون دوموندي باغ لي بنك كاملين. سيبوزون كو كانوا عندنا هنا 3 د لي بنك في هاد لابيل دوفر، غندير بلاصه هاد اي غندير 3. سي كلير. دونك مقسومه على لا سوم ديال لي مونطون دوموندي بار لي بنك فوا لو مونطون ادجوجي بار لا بام اللي هو لو مونطون ادجوجي بار لا بنك سونطرال، يعني المبلغ اللي طلبات لا بنك مقسوم على مجموع المبالغ المطلوبه من طرف كاع دوك لي بنك كاملين فوا المبلغ اللي اقترحوا لا بنك سونطرال، اوتوماتيكمون غيعطيني شحال غادي نعطيو لهاديك لا بنك. سي كلير. لا دوزيام ميثود. دابا في لا دوزيام ميثود كيقول لك كالكولي لو مونطون ادجوجي aux banques à 50% du montant à part égale ou 50% du montant au prorata. يعني 50% ديال لو مونطون adjugé par la BAM، يعني 50% ديال لو مونطون كنكالكوليوها à part égale و 50% كنكالكوليوها au prorata. Les méthodes de calcul, le montant toujours حنا كنقلبوا على le montant adjugé pour une banque X، اش كيساوي اللي هو le montant adjugé par là-bas فوا 50%، يعني غير 50% ديالو مقسومه على لو نومبر دي بنك. لو نومبر دي بنك يعني شحال من بنكه كانت سوميسيونات. سيبوزون كو في ليكزيرسيس عطاونا 3 بنك كنقسم على 3 صافي. بيان سور هنا في لا ميثود الاولى نسيت ما قلت لكم بان التوتال خصو يساوي ليا لو مونطون. التوتال اللي غادي تعطى لهاد لي بنك مثلا كاملين غيساوي ليا لو مونطون ادجوجي بار لا بام، خصو يكون ساوي. مثلا لا بام عطات 20، خصني نلقى في التوتال كتساوي 20. بالعكس هنايا 50% ديال 20 اللي هي 10، يعني في التوتال غنلقى هنا 10 واوتوماتيكمون هنا في التوتال عاوتاني غنلقى 10. دابا 50% او بروغاتا. لو مونطون ادجوجي ا اون بنك اكس شنو كيساوي؟ توجور لو مونطون ادجوجي بار لا بام في 50%، يعني غير 50% ديال لو مونطون فوا لو مونطون دوموندي بار هذيك لا بنك اكس مقسومه على لا سوم دي مونطون دوموندي بار لونسومبل دي بنك. كما قلت لكم هاد اي كنديروها على حساب لي بنك اللي عندنا. سي كلير. دونك ها هما لي سينيفيكاسيون ديال هادشي اللي عندنا. دونك دابا غادي ندوزو لا كوريكسيون ديال لو بروميير لو دوزيام اكزرسيس، وفين غنشوفو بيان سور هاد لي دو كا فين كتقدر تكون اون بنك ساتيسفيت يعني خدات داكشي اللي طلبات كامل، سينو كتكون انساتيسفيت. سي كلير.
هنا كاين ان بروبليم اللي هو اون بانك اللي هي انساتيسفيت، سمحوا لي، اون بانك اللي هي انساتيسفيت ندير باش يبان لكم. هنا راه هو ليكزارسيس نيميرو 1 وهنا ليكزارسيس نيميرو 2. سي كلير؟ دونك ندوزو لو بروميير اكزرسيس فين غنشوفو لو كا ديال دي بانك انساتيسفيت، يعني ما غاديش ياخدو لو مونطون اللي بغا. دونك ندوزو لا سيري نيميرو 1. ديجا لا سيري نيميرو 1 راه ديجا محطوطه عندكم في هذا، انا غنعاود نحطها هي بيان سور ولا كوريكسيون، ولكن توجور كيما قلت لكم راه باش تقدر تفهم لا كوريكسيون خصك تبع لا فيديو ديكسبليكاسيون. دونك دابا قال لك في لو بروميير اكزرسيس اللي كيهمنا هو هذا. Supposons que lors d'une séance d'appel d'offres au titre des avances à 7 jours, la BAM a reçu les offres suivantes. كانت عندنا واحد لا séance d'appel d'offres à 7 jours و لا بنك سنترال توصلات بالعروض التاليه. عندي لا بنك A B C D E، عندي 5 د لي بنك كل وحده شحال طالبه، ها هو لو مونطون دوموندي. يعني دوك لي فاريابل بلوتو لي زاستوس اللي كنت وريتكم هنا، هاد لي فاريابل هادو كنبدا نكتبهم على هاد الشكل. باغ اكزومبل الا شفنا هنا نرجع ليكزيرسيس ديفينيغ، بعدا قال لك لي زافونس ا 7 جور اي بريسيزي لور موداليتي اوبيراتوار، كيفاش كيكونوا دي زعما لي زافونس ا 7 جور وشنو هما لي موداليتي اوبيراتوار ديالهم، يعني كيفاش كيكونوا اوبيراسيونيل. اي دير اون كوا il diffère des autres instruments de la politique monétaire، يعني كيفاش كيختلفوا على لي زوتر انسترومون. يعني هنا كتولي اون كيسيون داناليز و كومبريهنسيون شويه، ماشي غير باش تحفظ لا ديفينيسيون مي ايغالمون تعرف دير اون ديستانكسيون مع لي زوتر انسترومون. من بعد سوبوزون كو لا بام ديسيد دانجيكتي 20 مليار، دونك اوتوماتيكمون ها لي بونك كل وحده شحال كدوموندي، ولكن لا بام غيعطي في هاد لابيل دوفر هادي غيعطي غير 20 مليار. قال لك ريبارتير سو مونطون سور لي بونك سوميسيونير selon les deux modalités au prorata 50% à part égale et 50% au prorata. نشوفوا شنو هي لا ديفينيسيون ديال لي زافونس ا 7 جور، شنو هما لي موداليتي اوبيراتوار ديالهم وباش كيختلفوا على les autres instruments de la politique monétaire. Alors les avances هما sous position parmi les principaux instruments de la conduite de la politique monétaire, ou là huma ce sont des instruments indirects de la politique monétaire par lequel l'autorité monétaire fournit la liquidité aux banques d'une manière régulière. Parce que علاش قلنا régulière حيتاش كيداروا chaque 7 jours، يعني chaque mercredi par exemple في المغرب كيداروا هاد les avances à 7 jours. يعني automatiquement il s'agit d'un instrument indirect de la politique monétaire par lequel la banque centrale fournit، يعني كتعطي injecte la liquidité au secteur bancaire d'une manière régulière. صافي هذه هي la définition des avances à 7 jours. شنو هما les modalités opératoires؟ alors ils ont شنو هما les modalités، شنو هما les caractéristiques ديال هاد les avances à 7 jours؟ اول حاجه ce sont كيداروا كيكونوا عندهم une fréquence hebdomadaire، يعني كيداروا اسبوعيا. هاي في المغرب قلنا chaque mercredi et ils ont une échéance de 7 jours. La deuxième modalité, fréquence hebdomadaire, échéance de 7 jours, ils peuvent prendre la forme soit d'une pension livrée ou prêt garanti. يعني يقدروا يكونوا sous forme de pension livrée ou la prêt garanti. C'est clair؟ يعني pension livrée ou la prêt garanti, sachant bien qu'elles sont effectuées nécessairement par voie d'appel d'offres. يعني 4 caractéristiques ou 4 modalités opératoires. أول حاجة une fréquence hebdomadaire. ثاني حاجه كيساليو على 7 ايام. ثالث حاجه كيداروا سو فورم دو بونسيون ليفري ولا بري غارونتي ولا كريدي غارونتي. اي كاتريام دي شوز هي كيداروا بار فوا دابيل دوفر. الا ما كانوش ما كانش اون ابيل دوفر ما يمكنش نديروا هاد لي زافونس ا 7 جور. دابا بحالاش كيختلفوا على لي زوتر انسترومون دو لا بوليتيك مونيتير، اوتوماتيكمون حنا كيفاش قلنا هادو كيداروا دو مانيير ريغولير، يعني كيداروا شاك ميركودي. باغ كونطخ لي انسترومون الاخرين ما كيداروش في شاك ميركودي ولا ما كيداروا سولون لا دوموند ديال اون بانك ولا سولون لا دوموند ديال ان اورغانيزم فينانسي. سي كلير؟ دونك اوتوماتيكمون ها هما لي انسترومون دو لا بوليتيك مونيتير ils diffèrent, les avances à 7 jours, ils diffèrent des autres instruments de la politique monétaire par leur régularité, et par leur formule d'adjudication.
qui font de cet instrument le signal d'orientation de la politique monétaire. Parce que, ما كيتعطاوش غير هكاك مي كاينه اون فورمول d'adjudication, كاينين دي ميثود ولا دي فورمول باش كنحسبوا شحال كل بنك غتاخذ اتسيتيرا اتسيتيرا. C'est clair. دابا غندوزو supposons que la BAM, la deuxième question, supposons que la BAM décide d'injecter غادي تحط 20 مليار في هاد لابيل دوفر. لا بروميير ميثود باش غادي نمشيو هي البروغاتا اللي قلنا بروبورسيونيل. شنو هي البروبورسيونيل؟ قلنا لا بروميير ميثود بحال اش كنحسبوها هي لا بروميير ميثود. هي بروغاتا. دونك في البروغاتا باش نعطيو شحال عندي انا من بنك هنايا، عندي بنك A B C D E، يعني غادي ندير ان طابلو هادو نخليهم هنا. دونك هنا عندي لا بروميير ميثود، عندي لا بنك A B C D E توتال، عندي هنا سي كلير. دونك اول حاجه شنو غادي ندير؟ غندير لا بروميير ميثود. دونك راه انا كندير دابا معكم اوتوماتيكمون كيفاش نقدر نكالكولي. يعني ما غنديرش لا بروميير ميثود مي غندير هنا لا بروميير ميثود، هنا غادي نفاسي هاد نسوبريمي هاد الموضوع ندير دوزيام ميثود. كلير. دونك هنا نمشي هنا. دونك عندي هنا بي كومبيان دي بنك، عندي لا بنك A، لا بنك B، لا بنك C et ainsi de suite. Donc D et la banque E. C'est clair. On dit هنا le total. Donc le total, on voit هنا les banques. خمسة. Donc la première méthode. التي سمحوا لي نزيد واحد لا لين هنا باش نحددوا لا ميثود. هنا بيان سير ندير لا بنك لي بون خوغاتا 50% à part égal، يعني 50% كنقسمها دو مانيير ايغاليتير. 50% ديال المبلغ اللي كيتحط من لا بنك سنترال كنقسمها بالتساوي على كاع لي بنك. سي كلير. و 50% الاخرى كنقسمها بروبورسيونيلمون لداكشي اللي دوموندات شاك بنك. 50% او بروغاتا. سي كلير. دونك دابا غادي نجي باش غير نحط معاهم لي فورمول الكالكول ديالهم باش كاع باش اون ميم طون تقدروا تفهموا من لا فيديو، ما تبقاوش ترجعوا باش ما نبقاوش نرجعوا اشاك فوا ليكزيرسيس. يعني اجور ديال ليكزامان ولا ملي تكونوا كتخدموا لي سيري ديالكم سي ميو ديروا لو طابلو ديالكم على هذا الشكل هذا باش اون ميم طون راكم كتبينوا بلي راكم فاهمين، اون ميم طون كيكون كلشي قدامكم، ما تبقاوش اشاك فوا تقلبوا على لي فورمول دو كالكول ولا على لي زوطخ شوز. سي كلير. دونك نديرو هنا كولي بيان سور كوبي راه كونترول سي، كولي سي كونترول في سي ديالو. سي كلير. دابا هو غيبان ليا. دابا شنو غادي ندير؟ شنو هو غنجيو غادي نحط بعدا قدامي واحد الحاجه هنا. غنرجع شنو هما لي غروندور اللي كيخصوني في هاد ليكزيرسيس هذا. اول حاجه غيخصني سكو لون ابل لو مونطون ادجوجي، هذا هو اللي كنقلبوا عليه. هذا ما غاديش نشوفوا لو مونطون دوموندي باغ لا بنك. لو مونطون دوموندي باغ لا بنك راه هو هذا، كل بنك كدوموندي ان مونطون ديالها. لا سوم دوموندي باغ لونسومبل دي بنك، هذا خصني ديما نحسبو. دونك اوتوماتيكمون 10 plus 5 plus 15 plus 8 plus 12. Donc شحال كتساوي est égal normalement combien est égal bien sûr 10 5 15 8 12. Donc est égal à 10 plus 5
15, 15, 30, 30, 42, 50. Donc automatiquement, on dit le montant d'hier, le total, c'est 50. C'est clair? Donc le montant demandé par les banques, c'est 50. C'est clair? Donc on dit, c'est 50. Parfait? Donc, également, je نحتاج le montant adjugé par la banque. déjà عندي هو 20. شنو بقى ليا؟ بقى ليا لو نومبر دي بنك. شحال عندي من بنك هنا؟ عندي اوتوماتيكمون 1 2 3 4 5. دونك لو نومبر دي بنك هو 5. نجيو نحطو هنا. يعني انا حطيت قدامي كاع لي فاريابل اللي غادي نقدر نحتاج. دونك بقات غير كيسيون دو كالكول. غادي نجيو غادي نحسب. يعني 5 لي بنك و50 مليار هو لو توتال. دونك غادي نجيو غادي نحسب. لا بنك ا شنو هو لو مونطون adjugé à la banque A. نقدر نحط هاد لا فورمول هادي الا بغيتو تحطوها قدامكم غير باش تقدروا تعرفوا تحسبوا. المهم غادي نحطها غير في هنايا باش تقدروا تعرفوا تحسبوا صافي. لو مونطون adjugé à une banque A شنو كيساوي؟ هو لو مونطون دوموندي باغ ديك لا بنك A مقسومه على لا سوم دي مونطون دوموندي باغ كومبيان دو بنك 5 فوا لو مونطون adjugé par la banque. يعني شنو كيساوي؟ automatiquement كيساوي لو مونطون دوموندي باغ لا بنك. لا بنك شحال دوموندات 10. نمشيو غنحط 10 هنا. لا سوم دوموندي باغ لونسومبل دي بنك قلنا 50 كلهم طلبوا 50 مليار في المجموع. ولا سوم ادجوجي باغ لا بام هي 20. دونك اوتوماتيكمون هنا غادي نقدر نحسب دابا. دونك ايتيغال 10 sur 50 اللي هي 0,2 fois 2 fois 20 بليتو. اوتوماتيكمون عطاتني 4. يعني لو مونطون adjugé par la banque la banque A ولا la banque A par la méthode prorata هو 4 مليار دو درهم. واش لا بنك A اللي ساتيسفيت واش زعما خدات لو مونطون توتال اللي طلبات؟ نو. علاش؟ هي طلبات 10 ويلا تعطاتها في البروغاتا 4. دونك اوتوماتيكمون غادي ندوز للدوزيام ميثود باش نحسب. هنا باش نقول لكم ديما باش نديستينغي اونتر بونك ساتيسفيت اي انساتيسفيت. ديما ملي كنلقى لو مونطون اللي غادي تعطاها لو مونطون ادجوجي نقارنو مع لو مونطون دوموندي. الا كان كيتساوى كنحبس ما نكملش في الحساب، ما كندخلش مازال هاد لا بنك في الحساب الجاي، يعني ما كنحسبش ليها. بار كونطر الا ما لقيتهاش كتساوي كندوز للدوزيام ميثود، والا لقيتها عاوتاني ساتيسفيت هنا ما ندوزش هنا. سي كلير؟ دونك خاصني واحد لا لين هنا جو ميكسكوز اللي هي ديال لو توتال. سي كلير؟ هنا عندي التوتال. دونك سي كلير؟ دونك هنا لقيت بان لو مونطون اللي تعطى لا بنك ا هو 4. وغادي نبقى نحسب بوغ لي زوتر بنك بلا ميم شوز. يعني هنا غير في الدوزيام غندير هنا لا بنك بي وغادي نبدل هاد المعطيات هادو باش تقدروا تفهموا. دونك اوتوماتيكمون شنو لقينا بان غادي نلقاو بان لو مونطون دوموندي باغ لا بنك اكسكوز دونك اوتوماتيكمون من الاول هنا راه غنحط 20. علاش؟ حيت قلت لكم لو توتال خصو يساوي داك لو مونطون ادجوجي باغ لا بنك. يعني هنا لا بنك بي، هنا لا بنك سي، هنا لا بنك دي، وهنا لا بنك بي. سي كلير؟ ولكن غنبدل لي مونطون. بيان سور بي طلبات 5 15 8 12 5 15 8 12 الوغ 5 15 هادي طلبات 15 هادي طلبات 8 هادي طلبات 12 صافي فوا 20 وغنحسب اوتوماتيكمون نشوف شحال كتساوي. اوتوماتيكمون 5 مقسومه على 50 مضروبه في 20 راه اوتوماتيكمون هي 2.
هنا 15 15 sur 50 fois 20 est égal à 6. هنا 8 sur 50 fois 20 هي 3,2. Clair? Ou bien sûr la deuxième la dernière banque est 12 sur 50 fois 20 اللي هي 4,8. دونك اوتوماتيكمون الا جيت نحسب خاصني نلقى نورمالمون هانتوما غادي نحسبو قدامكم باش نلقى هاد لو توتال خصو يساوي 20. دونك اوتوماتيكمون 4 بلس 2 بلس 6 plus 3,2 plus 4,8 est égal à combien? Est égal à 20. C'est clair? Passons maintenant à la deuxième méthode. ما عندي حتى شي بنك هنايا satisfaite donc automatiquement شنو غادي ندير؟ غادي ندوز la deuxième méthode. نهز هادو باش نحطهم باش نبقى لي لي ميم تروك. دونك هنا غادي تغير غير لا ميثود. دونك automatiquement شنو كيكون عندي؟ هنا شحال هو لو نومبر دو بنك؟ هو 5. دونك اوتوماتيكمون غتبقى عندي ديما 5 5 5 5. نحيدو هاد 20 هادي ما عرفناش 20 20. دونك شنو كندير؟ كنشد لو مونطون ادجوجي بار لا بام اللي هو 20 مضروبه في 50%. 50% هي 0.5. صافي؟ يعني اوتوماتيكمون ديما هادي غادي تعاود بوغ كاع لي بنك. كيفاش غادي نعطيهم نفس الحاجه؟ غنقسم عليهم لو ميم مونطون يعني كلهم غياخدو لا ميم شوز. دونك هنا اوتوماتيكمون الا جيت نقسم 20 على 5 راه غتعطيني 4. دونك كلشي غياخد 4 بليطو ماشي 20 ماشي 20 مي 10 هي جوج. علاش؟ حيتاش 50% ديال لو مونطون اللي ديجا خصها تكون هنا في التوتال هي 10. دونك وحتى هنا غتكون 10. دونك التوتال ديال هاد الجوج هادو كيتعطاني هنا اللي هو 20. صافي؟ هاد التوتال هذا راه ديال هاد لا دوزيام ميثود عقلوا عليها. الوغ عندي جوج دو اي تيرمي. سي كلير؟ دابا واش بلا دوزيام ميثود كاينه اون بنك ساتيسفيت؟ في لا بروميير موداليتي اللي هي 50% ابار ايكال حتى شي بنك ماشي ساتيسفيت. علاش؟ لا بنك الاولى طلبات 10 يلا تعطاتها جوج، هذه 5 يلا تعطاتها جوج، هذه 15 يلا تعطاتها جوج، 8 يلا تعطاتها جوج، 12 يلا تعطاتها جوج. ندوزو لا ديرنيير شوز اللي هي 50% او بروغاتا. سي كلير؟ واللي غادي ندير بيان سور هي نهزو لا شوز من هنا. شنو غادي نزيد غير واحد لو بتي تروك اللي هو غادي نحيد بعدا هاد 5 هنا ما غتوليش مي غيكون لو مونطون لا سوم ديال لي مونطون دوموندي بار لونسومبل دي بنك اللي هو 50. سي كلير؟ دونك غادي نحيد هادي نحيد هادو. ولكن كنزيدو نضربو في شنو؟ في لو مونطون دوموندي بار هاديك لا بنك. هنا شحال لا بنك شحال طلبات 10. هنا لا بنك بي طلبات 5. لا بنك سي شحال طلبات 15. لا بنك دي شحال طلبات 8. لا بنك او شحال طلبات 12. دونك فوالا غادي نعاود تاني نحسب اوتوماتيكمون غادي نلقى لي كالكول. دونك اوتوماتيكمون 10 مقسومة على 50
20 في 0.5 راه هي 10. هادي راه 10 مقسومة على 50 مضروبة في 10 دونك جوج. دونك انسي دو سويت كنحسب لكاع هادو حتى كنكمل. انا غنوقف لا فيديو باش نكمل باش ما يجيش لا فيديو. دونك ابري كالكول انا لقيت هادو هما لي مونطون اللي تقدر تعطي لا بام اترافير هاد لا ميثود ديال 50% او بروغاتا. دابا كيجي التوتال اللي هو كنحسبو هذا زائد هذا، يعني في لا دوزيام ميثود هذا راه التوتال ديال لا دوزيام ميثود، يعني كنجمعو 50% بروغاتا و 50% اباريغال، يعني بوغ لا بونك ا غادي يجيها 4. سي كلير. دونك بوغ لا بونك بي غتجيها 3 اللي هي 1 زائد 2. هنا 5 هنا 3.6 وهنا 4.4. وبيان سور هذا راه التوتال ديالهم خصو يكون كيعطيني 10 وهادو التوتال ديالهم غيعطيني عاوتاني 20. دونك فوالا هادشي اللي نقدر انني نقولو. راه ديجا عندكم لا كوريكسيون غادي نحطها لكم مع السير. سي كلير. دونك فوالا. دونك دابا ندوزو لا دوزيام اكزرسيس. دونك جيسبر بعدا في لا بروميير اكزرسيس راكم وليتو عارفين كيفاش كنقدروا نحسبوا لو مونطون ادجوجي باغ شاك بونك. غير هو راه نرجعوا لواحد لا شوز اللي هي بليز اسونسييل، هو في هاد لا بروميير ميثود ما لقينا حتى شي بونك ساتيسفيت، يعني حتى شي وحده في لي دو ميثود ما وصلاتش لداكشي اللي طلبات، يعني ما خداتش لو مونطون توتال اللي طلبات هي. سي كلير. دابا ندوزو لو دوزيام اكزرسيس. ناخذ هنا هاد الطابلو هذا. سي كلير. دونك غنشوفو لو دوزيام اكزرسيس من لا سيري numéro 1 toujours. دابا عندنا قال لك supposons que lors d'une séance d'appel offre toujours la même chose. عندنا 5 بونك ولكن هنا كيختلف هاد المره لو مونطون دوموندي كل بونك تعطى. غير هو قال لك هنا لا بام a décidé d'injecter 50 milliards, répartir ce montant sur les banques soumissionnaires selon les modalités suivantes. Au prorata bien sûr غنسينا ما كتبناهاش هنا 50% à part égale et 50% au prorata. سي بون. دونك هنا غيعاوتاني شنو غيخصني لو نومبر دي بونك ديجا هو 5 صافي. لو نومبر دي بونك هو 5 و لو مونطون توتال دوموندي باغ لي بونك شحال هو غنحسبوه ونشوفو. بيان سور نعاود ندير كالكولاتريس هنا. دونك اوتوماتيكمون نحسبو هاد لو مونطون هذا سي 45 بلس 5 بلس 60 plus 50 plus 30 دونك هو 190. سي كلير. دونك راه ديجا غتلقاو نتوما عندكم لا كوريكسيون هنايا، غتلقاو عندكم لا كوريكسيون هنايا صافي. دونك غادي نمشيو وغادي نديرو حنا لا كوريكسيون ديالنا، يعني غادي نعاودو ميم طراسيو لو ميم طابلو اللي كنا شفنا وغادي نديرو بيان سور هنا غادي نبدلو غير هاد لي شيفر هادو. الوغ في لا ميثود بروغاتا شحال هو لو مونطون دوموندي باغ لا بونك لا بونك ا طلبات 45 45 5 60 50 30. حنا غنبدلوهم هنا كامله 45 5 60 50 30 60 50 مقسومه على لو توتال ديال لي مونطون دوموندي لقيناه هو 190. دونك 190 ندير لا كوبي باش مابقاش نعاود نكتب. مضروبه في لو مونطون ادجوجي بار لا بام. لا بام كانت غتعطينا 50، ها هي راه في ليزيرسيس قال لك لا بام غادي تعطي 50. سي
كلير. دونك غادي نشوفوا هاد الخمسين هادي دابا بيان سور هاد راه ليزيرسيس باش نبداو. دونك اوتوماتيكمون 50. دونك في التوتال خصني نلقى 50، وهنا في التوتال خصني نلقى 25 حيتاش هي 50% ديال 25، وهنا 25، وهنا 25، وهنا 50. سي كلير. دونك غادي نمسح هادشي خليهم حتى الاخر باش غير نموديفي لي نحيدهم. دونك اوتوماتيكمون شوفوا دابا شحال غادي يجينا في لي كالكول. دونك ابخي ما حسبت هاد لي مونطون هادو لقيت بان لا بنك ا غتاخد 11.84، لا بنك بي 1.31. المهم ملي غادي نجمعوا هاد لي مونطون هادو خصني نلقاهم 50. دابا نشوفوا واش كاينه شي بنك هنا ديجا ساتيسفيت من لا بروميير ميثود. هادي طلبات 45 يلاه تعطاتها 11، هادي 5 يلاه تعطاها 1.31. هادي دونك اوتوماتيكمون ما غاديش نلقى حتى شي بنك هنا ساتيسفيت، يعني غندوز دابا لا دوزيام ميثود. دونك ناخد هادو كونترول سي، ناخد بليتو هادو حسن وغير نعمر. دونك 50% مضروبه في لو مونطون ادوجي بار لا بام. لا بام عطات 50 و 50% ديال 50 هي 25، يعني اوتوماتيكمون هنا غندير 25 اللي هو بليتو 50 في 0.5 اللي هي 25. 50 50 وبيان سور عندي توجور لو نومبر دي بنك قلنا هو 5. دونك 5 د لي بنك اللي كاينين عندي هنا ها هما 5 د لي بنك. سي كلير. دونك غادي نقسم على 5. دونك 25 مقسوم على 5 راه اوتوماتيكمون غتعطيني 5. سي كلير. و الا جمعتي هاد لي مونطو 5 فوا 5 هي 25. واش كاينه شي بنك هنا دابا ساتيسفيت، يعني طلبات شي مونطون وخداتو؟ هادي طلبات 45 5، هادي طلبات 5. دونك اوتوماتيكمون هنا ولات ساتيسفيت. شنو غنجي ندير؟ غنجي نديرها بشي كولور هذا ولا كولوريوها بشي فلوريسون عندكم باش تبقى عندكم. هادي راه ساتيسفيت. يعني شنو؟ يعني هنا راه ما بقيتش غنكالكولي ليها هنا في هاد زعما لا ميثود سويفونت ما نبقاش نكالكولي ليها، يعني غنخليها هكا. شنو غنكتب؟ نجيو غادي نكتب واحد لا ميثود، غنكتب واحد لافراز اللي هي غنقولوا لا بنك سميت هاد لا بنك بي اي ساتيسفيت، هي اي ساتيسفيت à hauteur bien sûr des 50% est satisfaite à 50 à hauteur des 50% par égal. صافي طلبات مونطون ديال 5 اللي ساتيسفيت هنا. دابا هنا لو تروك اللي هو لو بليز اسونسيال شنو هو؟ غادي نخرجوها من الحساب هنايا، يعني حتى في الحساب ما بقيناش غندخلوها في لو مونطون هنايا. عقلو. دونك هنا راه لي زانديكاتور كيتبدلوا. شنو غيولي عندي هنايا في لا ميثود الجايه اللي هي بروغاتا؟ ملي غنجي نحسب هاد لا سوم راه ما غتبقاش هي 190، خصني نخرج منها لو مونطون دوموندي بار لا بنك بي. لا بنك بي شحال طلبات 190، طلبات 5. اوتوماتيكمون ملي كانت معاهم راه كان لو توتال هو 190. دونك مادام غنحيدو 5 دونك 190 ناقص 5 هي 185. عقلوا عليها. دونك هذه هنايا راها كتساوي 185. هاي 185 غير انا درتها هنا باش تبقى عندكم صافي. دونك اوتوماتيكمون غادي نجيو غادي ندير لا ميم شوز. دونك شنو 25 50 اللي هو لو مونطون ادجوجي بار لا بام، هو لو مونطون ادجوجي بار لا بام اللي هو 50 مضروبه في 50% اللي هي 0.5 مقسومه على شحال؟ على 185 ماشي 190 185. وهذا هو لو تروك اللي كنت باغيكم تطبقوا. هذا هو بالضبط علاش سيباريت لي كارت في لو شيما ديال لو ريزومي. سي كلير. علاش
غير بالضبط باش تقدروا تعرفوا كيفاش تسيباريو لي كا وكيفاش تعرفوا في كل اكزرسيس امتى كنكالكوليو. سي كلير. بيان سور هنا مضروبه في لو مونطون ديال دوموندي باغ شاك بونك. هادي طلبات 45، هادي طلبات 60، هادي طلبات 50 وهادي طلبات 30. سي كلير. دونك اوتوماتيكمون غادي نجيو غادي نحسب. انا غادي نجيو دابا وغادي نحسبو باش تبان لينا. دونك لا بونك ا شحال طلبات، شحال غادي تعطاها بليتو. غادي نشوف دابا ندير كالكول هنا في الكالكولاتريس. دونك 50 في 0.5 ديجا هي 25 مضروبه في 45 تساوي مقسومه على 185. دونك ايتيغال ا 6.08. هاهي 6.08. دونك غيتعطاها 6.08. دونك مقسومه هي 50 هذا هي 25 مقسومه على 185 ديجا هي هذه مضروبه في 60 كتعطينا 8.10. دونك 8.10. et la troisième fois 50 6.75. بيان سور راه كنقدروا نديروا دي زارونديسمون في كالكولاتريس. بارفوا ما غاديش تخرج ليا في لو توتال هي 25 اكزاكت، مي تقدر تخرج ليا 24.99. يعني هنا غير دي زارونديسمون بالكالكولاتريس. وكا ديال تماجوري راه خصك تماجوري، وكا ديال تمينوري خصك تمينوري. صافي. دونك 6.75. المهم 6.75. نقدر هنا نديرها ديجا 76 جو سي با حتى نشوف لو توتال، وديك الساعه الى هذا الماجوري فوا 30 لا ديرنيير هي 4.05. دونك اوتوماتيكمون غادي نحسب 6.0 بلس 10 زائد 6.75 زائد 4.05 عطاتني اكزاكتومون 24.98. هنا ديجا غنزيد واحد لو 6 وهنا جو بونس في ديك 8 غادي نزيد سي با. هنايا ما عقلتش علاش الكالكول كان هكا، ولكن ماشي مشكل. هنا غنزيد تقريبا واحد لواحد، ولا هنا غادي نزيد 0.09. لا هنا 11 جو مغابل بيان هنا 11. دونك اوتوماتيكمون هنا غادي نخرج لو توتال اكزاكت. دونك دابا لو توتال في لا دوزيام ميثود هو لو توتال في 50% او بروغراتا بلس لو توتال في 50% ابار ايغال، يعني 5 زائد 6 0.8 اللي هي 11.08. هذه ديجا راه هي 5 يعني ما دازتش. لا دوزيام اللي هي 8.11 زائد 5 اللي هي اوتوماتيكمون 13.11. et l'avant-dernière هي 11.76 et la dernière هي 9.05. وإلا حسبتهم بيان سور اوتوماتيكمون غيخصهم يعطيوني 50 اللي حنا غنحسبوهم بيان سور. غنشوفو اوتوماتيكمون 11.08 بلس 5 بلس 13.11 بلس 11.76 plus 9.05 50. سي كلير. دونك فوالا فهمتوا دابا كيفاش تسيباريو لي كا فين كتكون اون بونك ساتيسفيت وفي لو كا ملي ما كتكونش اون بونك ساتيسفيت. ملي ما كتكونش اون بونك ساتيسفيت راه كنحسبوه عادي، ملي كتكون اون بونك ساتيسفيت راه كنخرجوها من الحساب. عقلوا ردوا مزيان البال، كنخرجوها من الحساب. سي كلير. دونك دابا جيسبر كو هاد لي زيكزيرسيس راكم فهمتوهم. غادي نخرج من هنا ونرجع هذا. بيان سور لا كوريكسيون غنحطها لكم، غنحط لكم لا كوريكسيون ديال كاع لي زيكزيرسيس اللي كاينين في لا بروميير سيري، ولكن بيان سور شاك سيونس غادي نشرحوا لي سيري ديالها. بيان سور راه في هاد لا بروميير لو بروميير شابيتر بقات لنا غير لا بروشين فيديو غادي ندير فيها لو مارشي دي d'adjudication ديال لي بون دو تريزور ولي سيري ولي زيكزيرسيس اللي بقاو غادي نكوريجيهم. سي كلير. دونك دابا نرجعوا للكور ديالنا.
دابا نتمنى تكونوا فهمتوا. بيان سور هادو راه سوسون دي زيكزيرسيس اللي كاينين في لو جور ديال في ليكزامان، وإلا فهمتوا بهاد الطريقه اللي شرحت لكم دابا راه سوي سوري سيرتان بلي هاد ليكزيرسيس ما غتلقاو فيه حتى شي مشكل كما كان. سي كلير. دابا ندوزو شنو هي ان بوليتيك مونيتير كونفونسيونيل. بيان سور هنا في لو كادر ديال لي كيستيون ديال لا تيوري اللي كيكونوا امتى كنتكلموا على ان بوليتيك مونيتير كونفونسيونيل، كنتكلموا عليها ملي كيوليو عندنا لي زانستريمون اللي شتنا كو سا سوا انديريكت ولا ديريكت كيوليو انيفيكاس. باغ اكزومبل بالضبط لو طو دانتيري يعني ما كيوليش نافع. هبطنا لو طو دانتيري ما كيتعطاوش لي كريدي ولا ما كيكونش لانفستيسمون ايتترا انسي دو سويت. دونك هنا اوتوماتيكمون لا بانك كدير واحد لورينطاسيون يعني كتوجه فيغ لوتيليزاسيون، كتولي تستعمل دي ميزور كيتسموا نون كونفونسيونيل. هاد لي ميزور نون كونفونسيونيل كاينين 3 ميزور نون كونفونسيونيل، كاين كوانتيتاتيف ايزين، كاليتاتيف ايزين وكريدي ايزين. سي بون. l'assouplissement quantitatif, l'assouplissement qualitatif et l'assouplissement crédit. Donc la quantitative easing هي l'injection massive de la liquidité. يعني لا بانك كتولي كتحط ديما بصوره مستمره الفلوس en circulation, y compris par le biais de l'achat de la dette publique. يعني شنو كدير هنا؟ كتمشي كتشري la dette publique. ملي كنقولوا la dette publique هما les engagements financiers ديال l'État. C'est tout simplement. Le qualitative easing اللي هو un engagement de maintenir les taux bas et mise en place des opérations de financement de long terme y compris en monnaie étrangère. يعني automatiquement شنو كدير هنا la banque centrale كتدخل pour stabiliser les taux bas يعني باش يكونوا عندنا دي طو اللي هما ما يكونوش نيجاتيف bien sûr ويكونوا bas bien sûr à travers des opérations de financement de long terme يعني ما كيولوش de court terme. حيتاش ديجا عندنا ان بروبليم ديال لينيفيكاسيتي ديال لي انسترومون ديال لا بوليتيك مونيتير ايزيوال. دونك الكريدي ايزين هي لا بنك سنترال ملي كتولي هي براسها اون بنك. يعني شنو؟ ما كتوليش عندي ديك لا ديزانترميدياسيون فينانسيير، ما كتوليش عندي بلوتو لانترميدياسيون فينانسيير، كنوليو في لو كا ديال اون ديزانترميدياسيون فينانسيير. سيتادير كو لا بنك سنترال il se substitue aux banques commerciales et au marché pour financer directement l'économie. يعني اوتوماتيكمون ما كيوليوش لي بنك هما اللي كيعطيو لي كريدي ولا هما اللي كيديروا ان كونستركسيون مونيتير اترافير لي كريدي ولا نو، سي لا بنك سنترال ديريكتومون كيولي كي انترفيان في ليكونومي وكيفينونسيها. سي كلير سي سا. دونك هاد لي كوانتيتاتيف ايزين كاليتاتيف ايزين والكريدي ايزين كيديرهم لا بنك سنترال. واحد لا كيسيون اللي هي تري امبورطونت ايغالمون اللي هما لي كانو دو ترانسميسيون دو لا بوليتيك مونيتير. لي كانو دو ترانسميسيون دو لا بوليتيك مونيتير يعني كيفاش لا بوليتيك مونيتير كتولي افيكاس ولا كدير ان ايفي على سكو لون ابل لاكتيفيتي ايكونوميك. وملي كنقولوا لاكتيفيتي ايكونوميك اوتوماتيكمون سي لا برودكسيون لا كرواسونس ايتترا ايتترا. دونك كاينين 3 تيب دو 3 كانو اللي هما الاول واحد لو كانال دو تو دانتيري، لو كانال دو تو شونج ولو كانال دو كريدي. دونك لو كانال دو تو دانتيري اول حاجه ديما كنمشيو بالاكزومبل ديال ملي لا بنك سنترال كتانجيكتي لا موني في لا سيركيلاسيون يعني كتحط الفلوس في ليكونومي. شنو كيوقع الا حطينا يعني اوتوماتيكمون في لو موديل اي اس ال ام ولا لو موديل كينيزيان دو باز الا عقلتو في لو موديل اي اس ال ام شنو كنا شفنا في لا ماكرو ايكونومي ايتترا. اوتوماتيكمون ملي كنزيدو ام لا كورب ال ام سو ديبلاس فير لا دروات، وملي كنزيدو فير لا دروات لو طو دانتيري اللي هو اللي كيكون في لي زاك فلاكس ديال لي زابسيوس شنو كيوقع ليه؟ اوتوماتيكمون كيهبط. يعني كتطلع الفلوس في لا سيركيلاسيون كيهبط لو طو دانتيري. وحنا عارفين عند كينز ملي كيهبط لو طو دانتيري لا بيس ديال لو طو دانتيري سي ان كونسيبت سيميلير لوغمونطاسيون ديال لانفستيسمون. هادي راه اي لانفستيسمون. وملي كيطلع لانفستيسمون اوتوماتيكمون راه غتطلع لا برودكسيون، غتطلع عاوتاني لا كرياسيون دومبلوا، غيطلعوا لي ريفوني، طلع لا كونسوماسيون اي انسي دو سويت. دونك اي انفيرسومون ملي كتهبط لا ماس مونيتير يعني ما كيكونش الفلوس موجودين في لا سيركيلاسيون لو طو دانتيري كيطلع والانفستيسمون غيهبط دونك لا برودكسيون غيهبط. سي كلير. également كاين لو كانال دو شونج. بيان سور حنا توجور كنمشيو بالاكزومبل ديال ملي كتطلع لا ماس مونيتير ديما لانفيرس ملي كتهبط كيت انفيرسا لو ريزونمون يعني كيوليو السهومه كيتقلبوا. سي كلير. يعني ملي كتطلع لا ماس مونيتير في لو طو في لو كا ديال لو كانال دو تو شونج شنو كيوقع لو طو دانتيري؟ لو طو دانتيري كيهبط. وحنا قلنا الا طو دانتيري يهبط شنو اوتوماتيكمون كيوقع ديجا اون اوغمونطاسيون ديال لانفستيسمون سيتادير غادي يولي برودكسيون بزاف. كاينه واحد لا ريلاسيون ايغالمون اللي كتقول لك ملي كيهبط لو طو دانتيري اوتوماتيكمون لو طو دو شونج كيهبط.
سيتادير شنو؟ سيتادير بلي لا موني ناسيونال ديالنا كيولي عليها الطلب اوتوماتيكمون كتولي رخيصه، كلشي كيجي يبغي يشريها، اوتوماتيكمون ملي هبط لو طو دانتيري ديالنا لو طو شونج هبطت لا فالور ديال لا موني ديالنا، اوتوماتيكمون لي بري كيطيحوا. يعني لي بري طايحين وديجا راه لا برودكسيون كاينه، شنو كيوقع؟ اوتوماتيكمون كلشي كيولي يجي دوموندي لي برودوي ديالنا، اوغمونطاسيون ديال ليكسبورطاسيون. سي تو سامبلومون ولا اوغمونطا ليكسبورطاسيون كنعاودو عاوتاني نديرو دي برودكسيون اللي هما كتار ايتترا، وحنا توجور في هذا لو سيركل. سي كلير. لو كانال دو كريدي، لو كانال دو كريدي ملي كيطلع لا ماس مونيتير اوتوماتيكمون لي بونك شنو كيديروا؟ كيمشيو ياخذوا لا بونك كيهبط. قلنا لو طو دانتيري، راه لو طو دانتيري هنا اللي غندويو عليه هو لو طو دانتيري كي داير الاولاني لو طو دانتيري ديريكتور، يعني من عند لا بنك سونطرال حتى هو كيكون هابط. يعني لي بونك كيمشيو كياخذوا الفلوس، كياخذوا لي ديبو بونكير، لي دي بي هما لي ديبو بونكير، يعني كيطلعوا الفلوس كيوليو كتار عند لا بنك، ومادام ولاو الفلوس كتار عند لا بنك اوتوماتيكمون لو طو دانتيري كريديتور اللي باش كتعطي لا بنك الفلوس لي كليون كيهبط. يعني لي كريدي بونكير لي سي بي هما لي كريدي بونكير كيطلعوا، وإلا طلعوا لي كريدي راه اوتوماتيكمون لانفيستيسمون كيطلع، عاوتاني لا برودكسيون كتطلع، انسي دو سويت حنا في هذاك لو سيركل. سي كلير. دونك فوالا هادو هما لي كانوا دو ترانسميسيون دو لا بوليتيك مونيتير. كاين دابا لو مارشي مونيتير، غندوزو للدوزيام سيكسيون ديال هاد لو شابيتر. لو مارشي مونيتير شنو هو لو مارشي مونيتير؟ لو مارشي مونيتير اي ان مارشي دو كابيتو ا كور اي موين تيرم. لو مارشي مونيتير كندويو فيه على لو مارشي دي كابيتو في لو كور تيرم، في المدى القصير ولا المتوسط. بواحد لا فاصون اخرى لو مارشي، ان ديفينيسيون اخرى ديال لو مارشي مونيتير هو لو مارشي دي زاكتيف نيغوسيابل، يعني لي تيتر نيغوسيابل. ملي كنقولوا ضروري نيغوسيابل جو سولين على نيغوسيابل، يعني كيتباعوا وكيتشراو. اي دو كور اي دو موين تيرم، يعني هاد لي تاكتيف هادو خصهم يكونوا نيغوسيابل وخصهم يكونوا بالضروره دو موين اي دو كور تيرم. في هاد المارشي مونيتير شنو كيكون؟ كيكون لو تريزور او لو تريزور، لي بونك، les sociétés de financement et les entreprises interviennent pour émettre ou échanger des titres de créances négociables. يعني في هذا لو مارشي هذا مونيتير كيكون لو تريزور، لي بونك، لي سوسيتي دو فينانسمون و لي زونتربريز كيبيعوا ولا كيتشراو بيناتهم دي تيتر دي كريونس نيغوسيابل كونتر بيان سور كتعطيني فلوس كنعطيك ان تيتر دو كريونس نيغوسيابل. Ce marché assure un financement direct de l'économie sans avoir obligatoirement recours aux banques. يعني هنا ماشي بالضروره لي زونتربريز ولا لي سوسيتي دو فينانسمون يوليو يرجعوا لي بنك باش ياخذوا منهم فلوس، مي اوتوماتيكمون ما كتبقاش ديك لانترميدياسيون فينانسيير، يعني كتولي لا ديزانترميدياسيون بونكير ديال لي بنك. سي كلير. شنو هما لي تي سي اللي عندنا؟ يعني شاك اورغانيزم من هاد الربعه هادو عنده ان تيتر سبيسيال ديالو. لي بنك كيديروا لي سيرتيفيكات ديبو اي لي ميز لي سيرتيفيكات ديبو، لو تريزور عندو لي بون دو تريزور، لي سوسيتي دو فينانسمون عندهم لي بون دو سوسيتي دو فينانسمون، لي زونتربريز عندهم لي بيي دو تريزور. سي كلير. لي برينسيبaux axes de la réforme du marché monétaire. لو مارشي مونيتير في المغرب داز بزاف ديال لي زاكس بارمي ليكيل باغ اكزومبل هادو خصهم يكونوا مضبوطين. لا مودرنيزاسيون دي انسترومون دو لا بوليتيك مونيتير، يعني اول حاجه لا سيبريسيون دو بلافون دو ريسكونت، ما بقاش لو بلافون دو ريسكونت. وإلا عقلتوا على لو ريسكونت قلنا هو سيت اون تكنيك دو فينانسمون ديال لي بنك اوبري دو لا بنك سونطرال. ايغالمون لا ديزونكادرومون دي كريدي، ما بقاش لونكادرومون دي كريدي، يعني ما بقاش لا لونكادرومون دي كريدي، ديك لا ليميتاسيون دي كريدي ما بقاتش. سي كلير. Également parmi la deuxième réforme, il y a la libéralisation du taux d'intérêt en 1986. هنا كانوا les taux d'intérêt parfois se sont fixes. من بعد après 1986 ولاو variables. Également la modernisation du marché des adjudications du bon de trésor اللي هو le marché فين كيتباعوا les TCN ديال le trésor اللي هما les bons de trésor. C'est clair. عندنا في le marché monétaire كاينين بزاف ديال لي مارشي parmi lesquels le marché interbancaire, le marché des adjudications des bons de trésor. D'abord, dans la séance, on va le marché interbancaire. Le marché interbancaire, il s'agit d'un marché fermé. Le mot, c'est un mot complexe. Automatiquement, c'est un mot qui se compose, ou plutôt composé de deux mots, inter et bancaire. Entre les banques, marché entre les banques. Le marché interbancaire, il s'agit d'un marché fermé. يعني ماشي اي واحد يولي يقدر يتعامل في هذا المارشي sauf les banques ou les professionnels du secteur bancaire qui échangent entre eux des actifs financiers soit empruntent soit prêts. يعني يا اما كيعطيو الفلوس يا اما كياخذوا الفلوس à court terme.
علاش؟ حيت شكون ما كانش اكور تيرم ما يمكنش يدخل لو مارشي انتربونكير في لو كادر ديال لو مارشي مونيتير. اي او لا بانك سنترال انترفيان ايغالمون بور ابورتي او ريبروندر دي ليكيديتي. حتى في هذا لو مارشي انتربونكير كيكون لا بانك سنترال سي كلير، يعني باش ياخذ الفلوس الا خاصينو كيعطي الفلوس الا خاصين لي بانك. شنو هما لي ديفيرونس انترفونون اللي كاينين في هذا لو مارشي؟ كاين لي بانك عاديين، كاين لا سي دي جي لا كيس دو ديبو اي دو جيستيون، كاين سيغتان زوتر ايتابليسمون فينانسيير لا سي ام ام اللي هي لا كيس ماروكين دو مارشي، كاين سي سي جي اللي هي لا كيس سنترال دو غارانتي، دار الضمان اكسيتيرا، كاين لا بام. و ا بارتير دو 2011 لو تريزور ا rejoigné le marché interbancaire. دابا لي زوبيراسيون لو بروفيل ديال لي زوبيراسيون اللي كيداروا في لو مارشي انتربانكير بيان سور هما سو سون دي زوبيراسيون اللي كيداروا في لو كور تيرم، يعني كيداروا يقدروا يداروا في لو جور او جور. هنا كاينين 3 تيب ديال لي ديوري ديال لي ترانزاكسيون ديال لو جور او جور، سوا اوفر نايت سوا تومورو نيكست سوا سبوت نيكست. حنا غنشرحهم. ملي كنتكلموا على دي زوبيراسيون ولا دي ترانزاكسيون اوفر نايت يعني شنو؟ اوبيراسيون دو تريزوري او جور لو جور، يعني كيدار في هذاك النهار. لو ديبار امتى؟ كيبدا في هذاك النهار نيت، ولكن ليشيونس ما كتسالي حتى الغد ليه، يعني سي زعما اكزاكتومون، يعني الديبار كيبدا في الجي وليشيونس كتسالي في الجي بلس 1 سي كلير. يعني لا ترانزاكسيون كتدخل حيز التنفيذ في هذاك النهار وكتسالي الغد ليه ابري 24 اور جي بلس 1 سي كلير. ترانزاكسيون اون تومورو نيكست اوتوماتيكمون كنديروها سي اون اوبيراسيون دو تريزوري او جور لو جور، يعني كنديروها اليوم، ولكن امتى كتدخل حيز التنفيذ؟ امتى كيدار لو ديبار ديالها؟ ما كيدار حتى الجي بلس 1 سي كلير. يعني درناها في لو جور جي، ولكن ما غتبدا حتى الجي بلس 1 وما غتسالي حتى ابري دوما، يعني ما غتسالي حتى الجي بلس 2 سي كلير. اون ترانزاكسيون سبوت نيكست اوتوماتيكمون كيكون عندنا دي زوبيراسيون دو تريزوري او جور لو جور، بيان سور درناهم في هذا اليوم اللي هو الجي، ولكن لو ديبار امتى كيبدا؟ كيبدا في لو ديبار سبوت، يعني اوتوماتيكمون كيبدا في جي بلس 2. وامتى كيسالي؟ كيسالي في لو لوندومان، يعني كيسالي في لو 3 جور، يعني كيسالي في جي بلس 3. بيان سور هاد لي ترانزاكسيون كيمشيو بان طو اللي كيتسمى لو طو موين بونديري au jour le jour. Bien sûr, c'est la BAM qui permet de calculer le taux هذا. وغادي نشوفوه bien sûr à partir ديال le troisième exercice اللي غيكون في la vidéo d'explication prochaine. C'est clair? كاين دابا ce que l'on appelle les facteurs de liquidité bancaire اللي هما بقاو لنا la dernière des choses avant de boucler هاد la vidéo ولا avant de compléter la vidéo. Les facteurs de liquidité bancaire اللي هما غادي تلقاهم à partir de l'exercice 4. Ce sont des facteurs très ce sont des notions très essentielles باش نعرفوهم. شنو هما لي فاكتور اللي كيكسبليكيو شنو هما لي مويان اللي كيكسبليكيو لنا لا ليكيديتي بانكير؟ كاينين دي فاكتور اوتونوم وكاينين دي فاكتور انستيتيوشنيل، يعني الفلوس اللي كاينين عند لا بانك شنو كيكسبليكيو لنا؟ كيكسبليكيو لنا دو تيب دو فاكتور، كو سا سوا دي فاكتور اوتونوم ولا دي فاكتور نون اوتونوم اللي كيتسموا انستيتيوشنيل. لي فاكتور اوتونوم سون سو dont l'évolution ne dépend pas de la politique monétaire de la Banque centrale, mais de phénomènes économiques spontanés indépendants des choix publics. يعني ما كيتعلقوش بداكشي اللي كتحطوا لنا لا بانك سنترال اون طون كانستريمون ولا، يعني ماشي بالضروره غادي تحدد لنا لو طو دانتيري ديريكتور ولا غادي تسالي معايا الكريدي في هذا النهار هذا ولا تخلصيني في النهار هذا ولا لا. نو ils sont dépendants لشنو؟ دي فينومين ايكونوميك سبونتاني. باغ اكزومبل غنمشيو غادي نشرح لكم ابري ليش كيكونوا متعلقين. لا سيركيلاسيون فيدوسيير اول حاجه شنو هي لا سيركيلاسيون فيدوسيير؟ هما الفلوس اون تيرم فيدوسيير، يعني البابيي 200 درهم ايتترا ايتترا ايتترا. هاد لو فوليوم ديال لا سيركيلاسيون فيدوسيير الفليكتوي دو فاسون سيزونيير، ما كيكونش ديما مي دو فاسون سيزونيير اون فونكسيون دي زابيتود دو بايمون دو بوبليك. نعطيكم ابسط مثال. واش في لو جور ان جور اللي هو عادي كتيري 200 درهم، ولكن سيبوزون كو الغد ليه كاين العيد الكبير، سوي سيغ سيرتان كو ما غاديش تيري 200 درهم، غتيري واحد او مينيموم 2000 درهم. يعني شنو وقع هنا؟ اوتوماتيكمون لا دوموند على لا ليكيديتي طلع، يعني هاد الشيء بسبب هاد العيد هذا اللي جا اوتوماتيكمون لا سيركيلاسيون فيدوسيير غتزاد
من عند لي كليون. دونك اوتوماتيكمون الفلوس بزاف غيخرجوا من لو سيكتور بانكير. واش هاد الفلوس هادو خرجوا باسكو لا بنك سنترال امبوزا شي ميزور؟ نو، مي اوتوماتيكمون سولون ان فينومين ريليجيوز باغ اكزومبل ولا ايكونوميك اللي جات سبونتانيومون. كاين ايغالمون لي كريون سور ليتا ou compte courant du trésor auprès de la banque. ملي كنقولوا لي كريون سور ليتا راه اوتوماتيكمون ما نبقاوش نستعملوا لو مو ايتا هنا، مي غنستعملوا لو تريزور، حيتاش لو تريزور هو اللي كيريغلي كاع لي زوبيراسيون فينانسيير ديال ليتا. يعني لي كريون سور لو تريزور صافي، لي كريون سور لو تريزور. بيان سور لو تريزور هو اللي كيريغلي لي زوبيراسيون ديال ليتا كو سا سوا دي ديبونس ولا دي روسيت. هنا خاصها واحد الاس، جو ماكسكوز نسيتها. دونك لي ديبونس في الحاله ديال باغ اكزومبل ليطا ملي كتبغي تخلص لي سالاري ديالها، لي فونكسيونير ديالها، لي بايمون دو سالير، ريغلومون لي على رياليزاسيون دو مارشي بوبليك، بنات ليطا باغ اكزومبل واحد ليكول ولا واحد لوطوروت، اوتوماتيكمون الشركه اللي بناتها غادي خصها تخلص. دونك اوتوماتيكمون خصها دير ان ريغلومون لا رياليزاسيون ديال هذاك لو مارشي بوبليك. ou le remboursement des dettes intérieures. Par exemple, le trésor كان مشى l'État كانت مشات خدات من عند ان سيكتور بانكير فلوس وجا الوقت فاش تخلصوا، دونك هادو سو سون دي ديبونس كيديرهم لو تريزور. في هاد الحاله لو كونت ديال لو تريزور شنو كيوقع له؟ يديبيتي اوبري دو لا بنك سنترال، يعني كينقص او بروفي دو كي، او بروفي دي بانك. يعني الفلوس كيتحولوا من لو كونت ديال لو تريزور في عند لا بنك سنترال لو كونت ديال لي بانك. سي كلير؟ دونك اوتوماتيكمون هنا الفلوس عند لي بنك غيتزادوا في هذاك لانستون تي قبل ما يخرجوهم لي بينيفيسيير اللي هما لي ديتونتور ديال هاد لي كونت هادو. وانفيرسومون في لوكا ديال لي روسيت اوتوماتيكمون غادي ما بك ما عليك ما دايرش السنطه باغ اكزومبل، اوتوماتيكمون شدوك البوليس غتخلص واحد لاموند غرامه. اوتوماتيكمون هذيك الغرامه ماشي كتمشي لشي بلاصه، راه كتمشي اوتوماتيكمون لو تريزور اللي هو لا بيرسوناليتي فينانسيير ديال ليطا. Il s'agit d'un impôt. TVA par exemple, أي حاجة كتصوروها. Les prélèvements effectués sur les avoirs bancaires. Par exemple الاقتطاعات اللي كيمشيو للموظفين etc. حتى هما كيمشيو لو تريزور ولا من عند لي زاجون ايكونوميك. هادشي كامل شنو كيدير؟ il réduise d'autant la liquidité des banques، يعني كتنقص لا ليكيديتي من عند لا بنك. علاش؟ حيتاش كتصيفطها لو كونت ديال لو تريزور. هنا فاش قلنا il améliore la liquidité ديال لو تريزور. عندنا لو تروازيام فاكتور اوتونوم اللي هما لي زافوار اكستيريور. لي زافوار اكستيريور يعني ملي كنسمع لي زافوار اكستيريور عندهم علاقه بالدوفيز. لي فونت دو دوفيز عندنا دو كا، سوا لي فونت سوا لاشا. لو فونت دو دوفيز ا بنك المغرب، لي بنك عندهم الدوفيز غيبيعوهم للبنك المغرب. شنو غيوقع؟ لي بنك بوغ لي بنك لي زافوار اون موني سونترال اوغمونط، حيتاش لي بنك غيعطيو لا بنك سونترال دوفيز اوتوماتيكمون هما غياخدو الدرهم، يعني لا ليكيديتي ديالهم غاتاميليورا. و انفيرسومون ملي غادي لي بنك يديروا لي زاشا ديال الدوفيز من عند لا بنك، سيبوزون كو انا كليون ديال اون بنك بغيت نمشي للخارج، غنمشي تونس، اوتوماتيكمون مشيت للبنكه ديالي وقلت ليها محتاج واحد 1000 اورو ولا 10000 اورو. شنو غدير لا بنك باش تجيب لي 10000 اورو؟ كتمشي هي عند البنك المغربي كتشري عنده الدوفيز، يعني شنو كتعطيه الدرهم وكتاخذ الدوفيز. اوتوماتيكمون شنو هادشي غيدير؟ automatiquement il réduit d'autant plus les avoirs au moins central. يعني الدرهم عند لا بنك راه نقص، سي تو سامبلومون ولات une distraction monétaire. سي كلير؟ ولا ديفيسيت عند لا بنك. دابا ندوزو لي فاكتور انستيتيسيونيل. لي فاكتور انستيتيسيونيل سون دي فاكتور دون ليفولوسيون ديبون دي ديسيزيون دو لا بنك سنترال اي دو لا بوليتيك مونيتير. هنا دابا هذا العكس ديال هذا. لو فاكتور انستيتيسيونيل il dépend des mesures de la banque ديال لا بنك سنترال، وهو بالضبط اللي كيتستعمل سكو لون ابل لو ريزيرف مونيتير ولا لو ريزيرف اوبليغاتوار. وقلنا لو ريزيرف اوبليغاتوار هما سو سون دي زافوار ولا سو سون دي سوم دارجون لي شاك بنك كتكونسيرفيهم في ان كونت بلوكي عند لا بنك سنترال. دونك سي اون ريزيرف ديال لا ليكيديتي ديستيني ا غارونتير لي ديبوزون، يعني اوتوماتيكمون ا غارونتير لي ديبوزون ولا حتى لي فايت اللي تقدر طيح فيهم لا بنك. يعني هما واحد لا سوم دارجون كيبلوكيوهم لي بنك عند لا بنك سنترال بور غارونتير دوك لي ديبوزون. الناس اللي كتحط عندهم الفلوس باش او دارت لا بنك فايت، لا بنك سنترال كتلقى باش تخلص هاد لي ديبوزون. سي كلير؟ Cet instrument est utilisé pour modifier la liquidité bancaire. Bien sûr, il a طلعت la banque centrale le taux de réserve obligatoire. La liquidité bancaire عند les banques غتنقص، والعكس إلا نقصات من le taux de réserve obligatoire la liquidité bancaire عند les banques غادي تزاد. Et voilà donc à partir de l'exercice numéro 4
في لا سيري نيميرو 2 غادي نبداو نخدموا هاد لي زيكزيرسيس هادو، ومن بعد بقات لنا ان ديرنيير بارتي على لي مارشي دي d'adjudication ديال لي بون دو تريزور، غنشوفوهم كلشي في لا بروشين فيديو. اي جيسبر كو فوز الي او مينيموم واحد ليدي لي كلير على فين وصلنا دابا، و على بروشين فيديو.